سلام الله عليكم زوار ومتابعين قناة محمد أمين. القناة هذه الأيام هذه أصبحت متبعة جديد مشاريع جية العقارية. تنتمنى الناس اللي متبعين القناة يشاركونا بلي كومونتير ديالهم باش يعبروا على التساؤلات ديالهم، باش في الفيديوهات القادمة إن شاء الله نجاوبوا الناس اللي بعاد، اللي دافعين في الشركه، عاطين دفعات في الشركه ولكن ما متواجدينش في تماره، باش نقربوهم من جديد الشركه. خاصه وان الشركه في هذه الاوقات هذه صراحه ما عندهاش امكانيات زعما باش توصل المعلومه. تكثروا الاقاويل وتكثر الاشاعات وتكثر بزاف ديال الهضره، حتى هما ما عندهمش شي حاجه اللي رسميه اللي ممكن يوعدوا بها الزبناء ديالهم بشكل كتابي رسمي على صفحتهم في الفيسبوك. المهم هذا الفيديو هذا بغيت نديرو على قبال باش نعطي واحد خلاصه لهذا الاسبوع هذا اللي كان حافل بالجديد. نبداو على بركه الله. اولا تسجيل ديال هذا الفيديو هو مباشره من احد اسطح بنايات القدس جوج، الناس اللي تسلموا السكنه ديالهم ولكن هما مازال ما عندهمش شهادات الملكيه ديالهم ديال الشقق ديالهم. كيف تلاحظوا في الصوره هذا هو القدس التمديد البلوك بي اللي تعرض للهدم. جميع وسائل الهدم غادرت المكان، ما بقات حتى شي حاجه. البلوك اللي من لهيه هو البلوك ديال الناس ديال دور الصفيح اللي بقى حتى هو صامد، هو البلوك ا ديال القدس التمديد. هذاك البلوك او جي ساكنه ديال الاستفاده. المهم ندخلوا في صلب الموضوع. كيف تعلم الجميع ان الشركه في أو وسط شهر 9 توقف البناء في القدس التمديد، وبقات الساكنه اللي كانت تتسنى ان تسلم الشقق ديالها في اواخر شهر 12، وكاين اللي غادي تسلم الشقه ديالو في شهر 4. تيتفاجئوا بقرار توقيف البناء. الشركه ما زعما ما خرجتش بشي بيان رسمي باش تشرح ولا تقول الناس علاش وقف البناء في اواسط شهر 9. ما كناش عارفين شنو السبب الحقيقي اللي كان وراء ذلك، ولكن السبب كان هو ما كانت الشركه عندها الرخصه باش تبني هاد العمارات هادو اللي كاينين كيف تشاهدوا في الصوره. هاد العمارات اللي باقيين صامدين ديال القدس جوج تمديد. الشركه عطات واحد طلب للاداره ديال التسويه للحصول على الرخص باش تكمل العمل ديالها، فاذا بها تتفاجأ بقرار من العامل بانطلاق عمليه الهدم اللي بدات يوم اعتقد يوم الجمعه. بدات عمليه الهدم. الشركه على لسان صاحبها قال لك كانت عنده 48 ساعه للطعن في هذاك القرار، ما كانش عنده الوقت الكافي باش يطعن في هذاك القرار. كلف واحد اللجنه اللي طعن في القرار عن طريق المحكمه، لكن 48 ساعه ما كانتش كافيه للطعن في هذاك القرار. المحكمه كانت ايدات هذاك القرار في الجلسه الابتدائيه ديالها. بقى قرار الهدم. بداو مظاهرات ديال الساكنه وخاصه ساكنه الدور الصفيح اللي بداو عمليات اعتصامات سلميه وتحركات سلميه اللي تطالب بانها عندها الحق في السكن. اما مشكل ديال الرخصه ديال البناء وداك الشيء كان عليهم يشوفوا شحال هذه مع السيد اللي كان تيبني. صاحب الشركه تيقول بان التعقيدات الاداريه وعدم السلاسه في اخذ الوثائق هو اللي ادى الى هذا الشيء هذا. وانه كان ديجا تيخدم بهذه الطريقه هذه، لا في القدس واحد ولا في القدس جوج. تيخدم تيدير واحد الطلب ديال رخصه البناء. ملي ما تجاوبوش الاداره في غضون شهرين فهو تعتبر قرار زعما بالقبول وتبدا عمليه البناء. لكن نجح لي البروجي الاول القدس واحد، نجح لي البروجي الثاني القدس جوج الازدهار. والان في سنه 2022 تيتفاجأ بخروج قرار عاملي من عند العامل بقرار الهدم بانه ما تتوفرش على الرخصه. واش عمارات
تيطلعوا توصلوا للمراحل الاخيره من الفينيسيون ديالهم عاد تيجي قرار الهدم. الصراحه هذا قرار اللي تيتسمى قرار اول حاجه ماشي انساني، ما تيراعيش الناس اللي دافعه، ما تيراعيش شحال عده عوامل، لا ديال الجائحه، لا ديال هاد الازمات، هادو الازمه الماليه الخانقه اللي تعاني منها الدوله. كاين مشكل. حنا ما تنستثنيوش بان الشركات حتى هي راه انها باش تبني بلا رخصه، هذا راه ما تيعنيش بان راه البلاد فيها السيبه، ولكن كان هذا الشيء هذا يتوقف من الاول. يعني ما كانش على هما يخليو السيد هذا يبدا في عمليه البناء. اشنو جديد؟ اشنو جديد في هذا الاسبوع هذا؟ الشركه مشات عند منظمه حقوق الانسان ودارت واحد الندوه شابت فيها بعض السكان اللي يعني من المتضررين، طالبات وناشدات باش الحكم او الجلسه ديال المحكمه الاستئناف اليوم غد الاثنين 8 شهر 11 ولا 8 نوفمبر 2022 باش يكون حكم ماشي في صالح الشركه، وانما هو يكون في صالح الساكنه قبل الشركه. لان هدم البلوك هي القدس التمديد يعني خساره فادحه للشركه، خساره فادحه اللي ما يمكنش لها انها تعوضها. لذلك قامت الشركه باخذ منظمه حقوق الانسان كوسيله للضغط على الحكم النهائي للمحكمه. الشركه خرجت بواحد البيانات لبعض ممثلين القدس واحد ولا القدس جوج ولا القدس جوج تمديد ولا الازدهار، دارت معهم بعض الاجتماعات وخرجت بواحد القرارات. نبداو بالساكنه المتضرره اللي هي القدس جوج تمديد. بالنسبه للساكنه القدس جوج تمديد غنقسموهم على جوج. قدس جوج تمديد بلوك ولا بلوك واحد، هذوك ما غاديش نهضروا عليهم حتى القرار ديال المحكمه واللي غادي يحدد المصير ديالهم والمصير ديال القدس 3 والازدهار، هذوك كاملين متعلقين بقرار ديال المحكمه. ولكن نمشيو الناس اللي صافي اللي طبق عليهم القرار ديال العامل اللي هو الهدم. هذوك الناس بالنسبه ديال القدس جوج تمديد اللي تعرضوا القرار الهدم، الشركه تخبراتهم بانهم غادي يتم عمليه التعويض ديالهم في تقريبا في نفس المكان، غير هو المكان كان مخصص للسكن الموين ستوندين، هما فين غادي يعوضوهم تما، وغادي يكون تاخير ديال 6 شهور على موعد التسليم اللي كان معطي ليهم. بالنسبه للناس ديال القدس 3 الناس ديال القدس 3 الشركات تقول بانها كلفات اللجنه باش تسارع بالوتيره باش ياخذوا الرخصه ديال السكن ولا الرخصه ديال البناء باش يباشروا عمليه البناء، واللي ما غاداش تفوت واحد الشهر، والاعمال غادا تستأنف في البلوك ديال القدس جوج تمديد من بعد شهر. هذا على حساب تصريحات ديال الناس ديال الاداره ديال الشركه. والاداره تتوعد الزبناء ديالها بانهم هذاك ريزيرفاسيون اللي عاطيهم تقدر تفكر باش تعيد الصياغه ديالو لصياغه قانونيه او لعقد مبدئي للبيع اللي غادي يولي الاسم ديالو. الشركه تتقول بان هادشي هذا اللي تعرضت ليه هو ناتج عن عدم تبسيط المصادر، واللي الملك محمد السادس اللي تيوصي الادارات بتشجيع المستثمر ويبسطوا ليه الاجراءات ديالو الاداريه وما تكونش هناك تعقيدات، وهي ركزت على هذا الجانب اللي هو كان السبب الاساسي للهدم. الشركه تتقول ان
اللي بغى ياخذ او لا يسترجع المبلغ اللي كان دافعه فان بامكانه الاسترجاع ديالو. وهما تيقولوا بان غادي يكون واحد التاخير ديال الشهرين فما فوق، عادي يمكن يسترجع الاموال ديالو. بالنسبه للاخوان كاملين اللي منخرطين في جيه، سواء اللي تسلم ولا اللي باقي ما تسلمش، راه كل شيء في نفس المركب. يعني غادي ننتظروا القرار ديال نهار الاثنين ان شاء الله. املنا انه يكون في صالح الشركه، ليس حبا زعما في الشركه، وانما كحبا انساني، حب انساني. جميع الاخوان ديالنا اللي دافعين في هاد المشروع، ما نبغيوش تكون شي كارثه انسانيه لا قدر الله، ويكون شي قرار اللي شويه يكون قاصح، واللي ما تنتظرش انه غادي يكون هكذاك. ان شاء الله غادي يكون قرار، غادي يكون عقوبات على الشركه، ولكن ما غاديش تمس بالمستفيدين ان شاء الله. الاخوان اللي عنده شي تساؤل يراسلوا لنا في الخاص،